مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صار. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جيتكم بواحد الكيكات فرديه اللي كيجيو صراحه بجوج ديال البيضات، كيعطيونا واحد الكميه تبارك الله انتم غتشوفوا في الفيديو. والاهم من ذلك انهم يعني بجوج ديال البيضات كنخرجوا منهم جوج ديال النكهات. كنتمنى ان شاء الله تبقاو تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تكتشفوا معايا يعني المكونات. كما تشوفوا معايا واحد الطرطات الصغارين كيجيو الصراحه زوينين. جوج البيضات غنديروا منهم جوج ديال النكهات ان شاء الله. وغنحضر معكم واحد الكريب حتى هو اللي كيجي زوين الصراحه وبسرعه انه كيوجد. والمائده ديالتي اليوم غنحضر لكم يعني الحلو. كما كتشوفوا هذا هو الكريب ديالي. كنتمنى ان شاء الله انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير غنبدا بهم. اول حاجه عندي كاس سنيده، كاس زيت، كاس ديال الحليب، جوج ديال البيضات يكونوا بحراره المطبخ، واحد الياغورت بنكهه الفاني، وهنا عندي جوج ديال الخمارات حمرين، جوج ديال الفانيات، وجوج شاشي ديال الكاكاو، وواحد القبيصه ديال الملحه. بالنسبه للطحين عندي 250 غرام ما يعادل كأسان ونصف ديال العنبه. غادي نبداو باول حاجه هي دوك جوج بيضات. غنجيبوا الخلاط الكهربائي او الطرب اليدوي اللي عندكم، نديروا قبيصه الملحه. غنبقى نضيف يعني بالمكونات كاس السنيده وغنضربهم ودوك البيض تتضاعف لي الحجم ديالهم. وغنبدا نضيف كما تشوفوا معايا في المكونات. غادي نزيد الزيت بشويه بشويه، ومن بعد غنضيف الحليب كما كتشوفوا يعني ما نديرش دفعه واحده، نبقى نضيف بشويه بشويه لحتى يطرب لي عليه الخليط مزيان مزيان كيف ما شفتوا معايا في الفيديو. وعادي يمكن لي ديك الساعه ندير الطحين من بعد ما نخلط يعني المكونات كاملين اللي شفتوا معايا في الفيديو. غادي ندير الطحين، غادي نقسم الخليط على جوج ديال المرات. غنضيف يعني الفاني. وبالنسبه للخماره، الخمارات حمرين نخليهم هما بالطحين. يعني غندير يعني نقسم الخليط على جوج كما كتشوفوا معايا. واحد غنديروه نخليه بنكهه ديال الفاني، واحد غنضيف ليه دوك جوج دي شاشي ديال الكاكاو. بالنسبه للطحين غادي نضيف يعني دوك الطحين اللي عطيتكم جوج كيسان ونص نضيفهم في الخليط. غنجيب هنايا عندي المول العجيب، انا خديت المول العجيب غنديرو غادي نديرو بالنكهه ديال الشوكولات. الليمون ضروري غنشدوهم كما كتعرفوا، غدهنوا بشويه الزبده وترشوهم بواحد الرشه ديال الطحين. الخليط القوام ديالي كيف كيجي. الا عندكم المول صغار اللي صغر من هادو الصراحه راه عطاوكم، انا عطاوني 10 ديال الحبات، نتوما راه يعطيكم اكثر. بالنسبه للخليط ديال الفاني خديت انا بدلت المول، بغيت يعني ندير كل وحده بشكل كما كتشوفوا معايا. ثم كذلك درت ليهم واحد الرشه ديال الطحين ودهنتهم بالزبده، درت لهم بشره ديال الطحين كما كتشوفوا معايا. كنبدا نعمرهم. الا خديتو كاينين مول صغر من هادو راه يعطيكم حتى 12 الوحده او 14. ان شاء الله في هذه الفتره هذه كما كتشوفوا معايا انا شعلت الفران. غندخلهم يعني يطيبوا بالنسبه للطيب بحال الشكل الكيك، وغنعاودوا نتلاقاو. دابا غندوزو ان شاء الله مع الكريب. عندي سدره الحليب، جوج كيسان الطحين، عندي واحد جوج بيضات، وعندي واحد معلقه كبيره ديال سكر سنيده. غنجيب الخلاط الكهربائي كما كتشوفوا معايا. خديت المونينكس غنضيف له يعني المكونات كاملين، الفاني، واحد رشه ديال الملح عفوا ما ذكرتهاش معكم. يعني نضيف المكونات كاملين الطحين كل شيء وغادي نطحن. ومن بعد غنوريكم القوام ديال الكريب ديالي كيف كيجي. هذا هو القوام ديالو. ندوز مباشره ما نخليه لا يرتاح لا والو، مباشره كنسالي الطحين. غادي نجيب واحد المقله ديال بالنسبه للبوطه ما تكونش مجهده، تكون عافيه مهيله. غادي يعني بحال هكا الشكل كطيبوا بالبغرير. يعني غادي نخوي فوق يعني غير المقله تكون ديال البغرير تكون ما تتلصقش. صافي غادي ندير ليها يعني واحد عينكم ميزانكم على حسب المقله كبيره ولا صغيره، نتوما غتعرفوا يعني القياس اللي غتديروا فيها. من بعد ما كطيب كنقلبها بحال هذا الشكل هذا كيف كتجي. وانا غادي نبقى مستمره ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى الاخر، وغنوري لكم يعني حتى هو كيف كيجي لي الكريب ديالي. كما شفتوا معايا ما تجهدوش، انا جهدت البوطه نقصوا تكون عافيه مهيله باش ما يتحرقش لكم، راه بسرعه كيطيب. وهذا هو الكريب ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى ان شاء الله انه يعجبكم وتجربوه.
جربوه في هذا الشهر الكريم. اليوم الفطور ديالي انا درتو لكم حلو كما كتشوفوا. قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم. صافي الكريب كما كتشوفوا كتجيبوا يعني واحد المعلقه كما كطيبوا البغرير، صافي كتبقى دوروا المقيله ديالكم حتى الاخر. نوريكم التزيين ديالو يعني باش غادي نزينو. ومن بعد ما ساليت بعد ما طابوا لي دوك لي طاغط صغيورين كما كتشوفوا غندوزو مع التزيين ديالهم. بالنسبه ديال الفاني انا غادي خديت هاد الكريمه، خديت هاد الكريمه اللي معروفه ديال اللوطوس. هنايا صافي غنجيب شويه ديال المكسرات، عندي اللوز والكركاع مقطعين، بيبي شوكولا، المشماش كذلك، وشويه ديال الزبيب. غادي نجمعهم يعني بهاد الكريمه ديال اللوطوس، اولا جيبوا يعني ما عندكمش ديال الكريمه ديروا عسل اولا ولا نيسلي كراميل حتى هو راه كيجي زوين. انا غادي نجمعو يعني الخليط وغنحطو من فوق. نتوما تشوفوا الشكل الاخير ديالو. بالنسبه لهذا الكاكاو خديت كريم شونطيي طلعتها ديال الشوكولات، وغادي يعني خديت واحد البوش كريمه يعني كريم شونطيي يعني باش نقصروا الفيديو. اي سيده كتعرف تطلع الكريم شونطيي. خديت واحد البوش كما كتشوفوا معايا، وهذا هو التزيين ديالي اللي غندير. التزيين كما كنقول لكم ديما كيبقى حسب الرغبه، ممكن انكم تزينوا باش ما بغيتو. غير هو الصراحه هاد الكريمه هذه كتجي فيهم زوينه. صافي كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالهم. انا شاركت معكم يعني التزيين وزربت لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل، يعني شويه شويه من كل حاجه. كما كتشوفوا هذا التزيين ديالي كنتمنى ان شاء الله هاد الكيكات الفرديين انهم يعجبوكم. كتشوفوا تبارك الله. وهذا هو الشكل الاخر كما كتشوفوا الصراحه راه كيجي رائع وكيجي زوين بزاف بزاف. بالنسبه للكريب غادي ندوز خديت نوتيلا هنايا الشوكولات. غادي ندهن من الوسط ديال الكريب كما كتشوفوا معايا. انا غنشارك معكم واحد الوحيده وانا زربت لكم الفيديو يعني باش تساليو التتمه ديالو، تشوفوا يعني اي حاجه لقطه باش ما تملوش. كما كتشوفوا غناخذ هنا الشوكولات، غادي ندهن اي شوكولات بغيتو الصراحه. شوكولات ديال الدهن ماشي بالضروره تكون عندكم نوتيلا، غير الصراحه كتجي زوينه. خديت شويه ديال اللوز ايفيلي كما كتشوفوا، ضروري اللوز ايفيلي نحمروه واحد شويه وكنديروا في الوسط وكنطوي على هذا الشكل هذا. وهذا هو الكريب ديالي كيف ما كتشوفوا الصراحه راه كيجي زوين. وكنتمنى ان شاء الله انكم تجربوه. وكان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى ان شاء الله انه يعجبكم وينال استحسانكم. هذا هو الكريب ديالي من بعد ما ساليت له الزين ديالو. الزين كما كنقول لكم ديما كيبقى على حسب الرغبه كل سيده، وباش ما حبس تزين الكريب ديالها كتزينو. هذا التزيين ديالي كنتمنى ان شاء الله انه يعجبكم وينال استحسانكم. وكنتمنى انكم تشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش، يشترك في القناه ويفعل الجرس باش ديما توصلوا بالجديد الوصفات. وما تنساونيش من لي لايك ديالكم ومن البارطاج ومن الكومونتيرات زوينين بحالكم. وهاد ميني طارت الصراحه كنتمنى انكم تجربوهم، راه ما غاديش تندموا عليهم الصراحه، راه كيجيو زوينين كيجيو رائعين. بالاخص هذوك ديال اللي فيهم فواكه جافه الصراحه راه كيجيو فنين كيجيو رائعين. وكيف ما شفتوا معايا يعني بجوج ديال البيضات خرجنا يعني كميه تبارك الله كما شفتوا معايا في الفيديو ديال ميني طارطات. والاهم انها بجوج ديال الاشكال. الاول راك شفتوا معايا يعني بنكهه الفاني والاخر بنكهه الشوكولاته. والكريب كما شفتوا معايا يعني بسرعه كيوجد يعني كنخلطوه كندغيه كنطيبوه. تنتمنى ان شاء الله ان هاد الطريقات هادو ديالي ديال الوصفات ديال اليوم انهم يعجبوكم. وهذا العصير ديال اللي حطيت معكم ديال خيزو يعني والبنان والتفاح حتى هو كيجي زوين، راني بارطاجيته معكم. وهذا هو الفيديو، كنتمنى ان شاء الله انه يعجبكم. وبما انني درت الفطور ديالي حلو درت العشاء كما كتشوفوا معايا، درت واحد التشكيله ديال الخضار. ما نساوش الخضرات بحال كنهملوها الصراحه في سيدنا رمضان. ضروري اننا نحطوا الخضيره في الفطور في المائده ديال الافطار. الا ما حطيناهاش نديروها بحال ما كما كتشوفوا معايا في العشاء. هذه واحد التشكيله ديال الخضار، هذا واحد البلا كما كتشوفوا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم سوا يعني غير الروز كما كتشوفوا، الخيار، بطاطا مسلوقه، خيزو، الباربه، الزعلوك، القوق، البيض. يعني ضروري كيف ما قلت لكم الخضروات ناولوهم يعني بكثره في سيدنا رمضان. وان شاء الله كنتمنى الفيديو ديالي انه يعجبكم وينال استحسانكم. واللي مازال ما اشتركش في القناه يتابونا فيها ويفعل الجرس باش ديما يتوصل بالجديد. وما تنساونيش من البارطاج مع العائله والاصدقاء باش تعوم الفائده.
وكيف ما شفتوا معايا هذا هو الفيديو ديالي. كنتمنى ان شاء الله انه يعجبكم. ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه، في امان الله، تبقوا على خير.